السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هتكلم عن هاتف هونر اكس 30 اللي بيجيب شاشة اي بي اس ال سي دي بحجم 6.81 بوصة بجودة فول اتش دي بلس ودقة 1080 في 2388 بكسل مع أبعاد عرض 20:9. والشاشة بتدعم معدل تحديث 120 هرتز ونسبة استحواذ الشاشة 89.2%. طول الهاتف 166.1 مليمتر وعرض 75.8 مليمتر وسمك 8.1 مليمتر ووزن 189 جرام. وبيدعم الهاتف تركيب شريحتين اتصال وما بيدعمش تركيب كارت ميموري. أما بالنسبة للمعالج فبيجي الهاتف بمعالج سناب دراجون 695 5G بدقة تصنيع 6 نانومتر وتردد بيوصل ل2.2 جيجا هرتز مع معالج رسوميات أدرينو 619. أما بالنسبة لنظام التشغيل فبيجي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة ماجيك يو اي 5 بدون خدمات جوجل. بيجي الهاتف ب6 و8 جيجا بايت رام ومساحة تخزين 128 أو 256 جيجا بايت. أما بالنسبة للكاميرات فبيجي الهاتف بتلات كاميرات خلفية، الأساسية بدقة 48 ميجا بكسل بفتحة عدسة اف 1.8. الكاميرا التانية بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة اف 2.4 للتصوير الماكرو. الكاميرا التالتة بدقة 2 ميجا بكسل للعمق بفتحة عدسة اف 2.4. بتدعم الكاميرات الخلفية البانوراما وال HDR وتصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فبتيجي بدقة 16 ميجا بكسل بفتحة عدسة اف 2.5. بتدعم تصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. بيجي الهاتف بسماعتين ستيريو وما بيدعمش مدخل السماعات الخارجية 3.5 مليمتر. وبيدعم الهاتف الواي فاي والبلوتوث 5.1 والجي بي اس. وبيدعم الهاتف مستشعر التسارع والدوران والقرب الوسطى والجيروسكوب. وبيدعم الهاتف الفيس انلوك والبصمة بتيجي على زرار الباور. أما بالنسبة للبطارية فبيجي الهاتف بطارية بسعة 4800 ملي أمبير بتدعم الشحن السريع بقوة 66 واط. بيجي الهاتف بأربع ألوان، الأسود والأزرق والفضي والذهبي. أما بالنسبة للسعر فسعر هاتف هونر اكس 30 نسخة 6 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر $235 أو حوالي 3600 جنيه مصري. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر $265 أو حوالي 4150 جنيه مصري. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 256 جيجا بايت بسعر $315 أو حوالي 4950 جنيه مصري. ودي كانت كل مواصفات هاتف هونر اكس 30. لو عجبكم الفيديو ادعموني باللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.